السلام عليكم اخوان، معكم خوكم نوفليكس ومرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا مورايا كاين PC gamer ديالي، اول setup غنصيبو في حياتي. الصراحة فرحان به بزاف، داكشي علاش غادي نشارك معكم في الفيديو ان شاء الله اللحظات اللي غادي نحل فيهم PC ونركبو معكم. وما تنساوش الا بغيتو تدعموني، هذه اول مرة ليا في يوتيوب وفي تويتش، تنزلوا لتحت تخليو واحد ال like، commentaire وتابوناو عندي باش تشوفوا الفيديوهات الجايين ان شاء الله. ونخليكم على الفيديو. Peace. So الدراري، هنايا عندنا المسائل ديالنا اللي غنقضيو بهم الاغراض. هذا هو ال PC، l'écran Asus وال clavier. L'écran خديته من Best Buy. بغيت ناخذ الشيء الاخر من امازون حيت بديت بامازون، خديت ال clavier من امازون لين وقع لي شي مشكل معاهم. Du coup كملت مشيت ل Best Buy، خديت هذا، وهذا خديته من واحد المحل عندو site، دويت معاهم وداك الشيء وخديت ال PC. باقي الميكرو تا هو، وليني الميكرو باقي غيتعطل غيجي، غندير لكم فيديو اخر فاش غيجي. المهم نبداو بعدا باول حاجة اللي هي ال clavier بعدا. حنا دابا غنبداو بال clavier الاول من امازون. خديت pack فيه clavier و souris Ryze GT. تقدروا تقلبوا عليها. الصراحة ما عرفتش واش شي حاجة اللي ننصحكم بها مزيانه ولا لا، ولاني شفت التعليقات وداكشي بان ليا مزيانه. Du coup غنبداو بهادشي هو الاول. هيا الدراري ال souris دايرة الحجاب دايرة الزيف ما بغاش تبان. وال clavier هو هذا، بطبيعة الحال clavier mécanique مفيش الصوت كاع، و RGB من الالوان. ال souris حتى هي RGB. انا غنخدمهم كلهم ملي غي نقاد المسائل كاملة و ملي نقاد المسائل ويجي للميكرو وغنوريكم كلشي بالضوا وكلشي. هنا هو l'écran عندنا هنايا Asus 23 pouces virgule 8 الا بقيت عاقل، 24، 61 سنتيمتر، ما عرفتش بالضبط شحال pouces، ولكن الا بقيت عاقل، 23 pouces، 125، 165 هرتز. المهم البواطه كتجينا بالوراق اللي ما غنحتاجوهم وما غنديرو بهم حتى حاجة، هادو كيتلاحو، هادو فيسات باش نقادو ال support je pense. هنا عندنا السيبورا، ال plateforme هاد غتحط عليها السيبورا هي هادي، وطبيعة الحال الكابلات. واخر حاجة كتجينا هي l'écran بطبيعة الحال. المهم دابا حنا غندوزو للتركيب ونخليكم مع الفيديو. So هنا عندنا PC ديالنا. انا شوية من بعد غندوي لكم على les composants اللي فيه. هنا الخيط ديال l'alimentation ديال الويفي. انا دابا l'écran كتبان بحال هكا، راه خدامه بيد وحده، راه تماك. وهذا كبير، PC ثقيل كبير. هو هذا دابا كيبان عادي ماشي شي حاجة، ولكن ملي غيشعل غيعجبكم، انا متاكد. دابا غادي نديرو احسن لقطة اللي كلشي كيبغي يديرها، واللي هي الميك كنحيدوها. Voilà. هي مشات الميكا، سلامة. هادو fans ملي غنخشيو ال PC l'alimentation غيبداو يشعلو. نحيدو لهم حتى هي الميكا. Bye bye ميكا. انا نهزو نديه لبلاصتو ونرجع، حيت ما نقدش نهزو الكاميرا في يدي. هنايا هما عندنا المسائل اللي قاديناهم. ال PC ها هو هذا. بغيت نشارك معكم واحد القضية vite fait تاع les PC. الا كان عندك PC من الاحسن ما تبرونشيش نيشان في prise اللي هو هذا، برونشيه مع هذا ال rallonge. علاش؟ حيت الا جاب الله مثلا تقطع الضوء ولا شي حاجة، يمكن ال courant يرجع من جهة ال PC ويخرج عليه. Du coup هذا كيتحكم لك في ال courant اللي كيدوز وكيخلي ال PC يبقى ديما مزيان، واخا تقطع الضوء واخا اي حاجة توقع. 3 days later. انا رجعت لكم عاوتاني يومين مورا الفيديو ديال فاش حلينا ال PC، واليوم اخيرا جاني الميكرو اللي كنت كنتسنى. كتشوفوا هنايا ال PC راني قاديتو وخدمتو، غنوريكم كلشي من بعد. ولكن خلينا نشوفوا بعدا الميكرو اللي غنخدم به ان شاء الله من القدام. دابا الاخوان غادي ندويو على اخر حاجة وليني اهم حاجة في نفس الوقت تاع ال PC، وهي les composants ديالو. هنايا عندي شي بوطات اللي حافظت عليهم، شي الاخر كله لحتو. غنبداو ب carte graphique هي الاولى، GeForce RTX 4060 Ti. ماشي احسن ما كاين، ولكن المهم قاضي الغرض. كتخدم les jeux بال ultra بحال GTA، Counter-Strike، Fortnite، كتخدمهم مزيان. هذا ال power supply تاع الضو ماشي مهم، هو مهم ولكن ماشي مهم باش نوري لكم زعما. وهنايا ال carte mère MSI تاع ال Intel. بالنسبة لل processeur خديت i7 treizième génération، وبالنسبة لل RAM عندي جوج تاع 16 يعني 32. و stockage خديت 1000 جيجا، عارف ما كافياش ولينا مهم من بعد غادي نزيدها. انا دابا يلاه مدخل هادشي و déjà دابا ضاربه 500 جيجا مع 900. مع الوقت طبيعة الحال ال PC ما يبقاش هو هو، مع الوقت غادي يتبدل. وبالنسبة لل PC ها هو هنايا. حتى من بعد غندير لكم فيديو في الظلام باش نوريكم كيفاش كيبان. كيف ما قلت لكم، ال PC مع الوقت غادي يتبدل، كل مرة غنزيد نطور ليه شي حاجه، نحسن ليه شي حاجه، حيت راك عارفين les jeux دابا اللي كيخرجوا راه كيطلبوا بزاف ديال ال performance، وداكشي اللي غنديرو حنا غاديين معاهم من ال micro. So الاخوان، هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا واحد ال like، abonner وتابوناو باش نتلاقاو فيديوهات الجايين ان شاء الله، و peace.